انا ماني متحرك من هون لحتى نحل لهي المشكلة. شلون يعني؟ بدك ترجع تعيش بالبيت؟ شو فيها؟ انا اول مرة بشوف ام مثلك بترفض ابنها وبتقول له بعد عني. من كتر ما تلوعت منك قلبي مليان. روح ولا تخليني افجر. ما بحكي لك كلمة. لو ارجيتنا حسن نية، لو شفنا فيك شيء عم يتغير، معقول يكون هذا موقفنا معك؟ لك انت ابننا، لحمنا ودمنا. اذا كان الشيء اللي عم تشوفه عم يضايقك الك، لازم تعرف تمام انه هالشيء هاد عم يخنقنا خنق انا وامك. تصرفاتك وحكيك كله سكاكين عم يغرز بقلبنا. ماما حسن. سامر. الو يا اهلا، سلامات. اهلا وسهلا، عرفتك. مرني. تمام. واذا اجا ما انا قاعد ببيتي. كم مرة بدي اقول لك وطي صوتك؟ يا بابا ما راح وطي صوتي، وانا ببيتي بحكي اللي بدي اياه، واللي بده يطلع من هذا البيت نايا يطلع لبرا. لا تضطرني ذكرك بحدودك، وانت بتعرف اني قادر. يا بابا ما بدي اشوفه لهذا اللي عم بيربي ابني، بدي اشوفه بس. فوت لجوا، فوت لجوا، فوت لجوا، وطي صوتك. وطي صوتك، وطي صوتك. اهلا حازم، اهلا. ليه طولت؟ كنت عم بحكي على الموبايل. خير شي بنتي، ما على بعضك؟ لا لا ما في شيء، ما في شيء. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.